Bismillahirrahmanirrahim. Aujourd'hui, on va continuer sur le cours UML, Unified Modeling Language, ou bien sûr UML avec Meurice, اللي غنشوفوا إن شاء الله العام الجاي. C'est la méthode la plus utilisée pour l'analyse et la conception. Donc, avec Meurice, donc, مهمة في la partie de l'analyse et la conception, surtout des applications, ou la même des sites web, ainsi de suite. Donc, هنايا bien sûr كنا شفنا plusieurs diagrammes ديال UML. دابا اليوم غنحاولوا نشوفوا الشباب diagramme d'état transition. دونك هنا الدياغرام d'état transition راه قريب من واحد الدياغرام ديجا درناه. لاحظتوا bien sûr هادو هما لي دياغرام UML. دونك كاينين بزاف ديال لي دياغرام درنا منهم بزاف. كنا درنا دياغرام داكتيفيتي هو اللي غنوريكم دابا، راه قريب للدياغرام ديتا ترانزيسيون. رجعوا ليه لي فيديو، راه كاين واحد لا فيديو تتشرحوا جو كخوا مع لا فيديو ديال لي سيناريو تتشرح لي سيناريو دياغرام داكتيفيتي. دونك بحال ان اكزومبل ديال دياغرام داكتيفيتي، دونك تكون فيه ليطا انيسيال راه لاحظتوا، وتتكون في لا فان ليطا فينال، وتيكونوا هنا لي زاكتيفيتي اللي غادي يدير واحد بروسيسوس. باغ اكزومبل غالبا تيكون هاد الدياغرام داكتيفيتي il explique ان سيناريو، يعني واحد اليوز كيس، سيناريو ديال واحد اليوز كيس لي زيتاب ديالو اذا كومبري. دونك هذا هو الدياغرام داكتيفيتي. علاش وريتو لكم؟ لان غنشوفوا الدياغرام ديتا ترانزيسيون راه قريب ليه ولكن ماشي نفس الحاجه. كيتسموا هادو لي دو سون دي دياغرام ديناميك، يعني سون دي دياغرام ديناميك ماشي ستاتيك، يعني تيوريونا لا ديناميزم دو سيستيم، يعني لانتراكسيون اونتر لي زوبجي انسي دو سويت ديال السيستيم. وغنمشيو دابا بيان سور لا سيونس دوجوردي. دونك diagramme d'état transition. ونبداو بسم الله. Sur le sommaire اللي غنحاولوا نشوفوا aujourd'hui des notions بحال اول حاجه l'introduction, les objectifs ديال الدياغرام d'état transition. شنو هي un état d'un objet, c'est quoi un état, c'est quoi une transition. نشوفوا les transitions entre deux états, entre les états, ou ce qu'on appelle une garde, ou ce n'est une action. Donc نشوفوا transition réflexive شنو هي. نشوفوا une action d'un état، يعني وسط l'état تقدر تكون عندنا des actions غنشوفوها، وقدر تكون عندنا حتى une activité. وشنو هو الفرق بين une action و une activité؟ يعني كما قلنا الدياغرام اللي قلت لكم درنا هذيك المره سميتو دياغرام داكتيفيتي. وشنو هو الفرق بين اكسيون؟ هاد الدياغرام ديتا ترانزيسيون تيكونوا فيه لي زاكتيفيتي وحتى لي زاكسيون لي ترانزيسيون انسي دو سويت و لي زيفينمون. دونك شنو هي ترانزيسيون اوتوماتيك؟ شنو هو سو زيتا سيكونسيال ولا سو زيتا كونكورون ainsi de suite. بحال دابا ولا سكون ابل ان كومبوزيت، ان ايتا كومبوزيت. واش اللي غنشوفوا ان شاء الله في الحصه ديال اليوم. وغنشوف في الاخر بيان سور دي زيكزارسيس ولا ان اكزارسيس ولا دي زيكزامبل باش نساليو الكور ديالنا. وبيان سور لو دياغرام ديتا ترانزيسيون، donc il apporte une grande partie de la méthode OMT. Donc le diagramme d'état transition utilisé dans UML s'inspire largement des state charts de Harel. Donc les state charts que nous, je crois à partir des années 80 que nous avons les state charts. Le diagramme état transition est utilisé pour modéliser un automate à état fini. يعني bien sûr باش نموديليزي واحد l'automate اللي تيكون عنده les états ديالو fini. Donc bien sûr هاد état transition on a نقدر تستعملو في d'autres domaines même hors que l'informatique bien sûr. Donc diagramme indispensable pour modéliser les systèmes communiquant de manière asynchrone. Ça veut quoi de manière asynchrone؟ يعني تكون بحال يقدر يجي واحد l'événement بحال في l'événementiel مثلا من هذيك les applications événementielles. un événement par exemple تكون ما متوقعوش، par exemple كليك تكليكي sur واحد البوطون تكون asynchrone، يعني يقدر يجي في اي وقت. très bien. حنا باقيين تنهضروا على لي زانتروداكسيون الشباب من بعد غادي تفهموا. Donc, objectif du diagramme d'état transition, définir les circonstances permettant le déclenchement des traitements. Certains traitements
sont tributaires de la survenue d'événements dans le système. يعني تكون هو تحاولوا ايطا ترانزيسيون تنحاولوا نجيريو فيه لي زيفينمون، يعني لي زيفينمون اللي تيوقعوا، لي زيفينمون بحال في ليفينمونسيال كما قلنا، واحد واحد الطارئ تيوقع تيديكلونشا، غنشوفوا بحالاش. Donc, en plus, les objectifs d'ILO, c'est représenter les interactions asynchrones au sein du système. L'appel synchrone de fonctionnalité n'est pas toujours un moyen de communication satisfaisant, en particulier pour les applications industrielles en temps réel. Donc, c'est gérer les événements. Donc, déterminer les états stables par lesquels passe le système. Donc, parmi l'infinité d'états caractérisant un système. Donc, seuls quelques-uns sont significatifs pour le problème donné. نحاولوا ندرسوا فيه الحالات لي زيتا ديال واحد السيستم ديالي ولا واحد لوبجي. حنا نشرحوا باش من بعد غادي تفهموا مزيان الشباب. Donc, le diagramme d'état transition est un automate à état fini, كما قلنا, décrivant les différents états par lesquels passe une instance quelconque d'une classe en réponse à des événements. يعني تكون عندي واحد l'instance d'une classe. يعني ça veut dire quoi une instance d'une classe؟ هي واحد l'objet. لازم عندك غنشوفوا لي زيكزوم. عندي ان اوبجي تيكون في واحد ليطا، من بعد تيولي في واحد ليطا اخرى لان جا واحد ليفينمون توقعت لي واحد لاكسيون. حنا غنشرحوا هادشي. Donc le diagramme d'état transition ne présente que les états significatifs pour le problème posé. يعني تحاولوا تشوفوا غير الحالات المهمه ديال l'application ولا ديال l'objet ديالنا اللي تنسيماتيزيو. Donc il ne montre que les transitions autorisées entre les différents états de l'objet. Donc il donne des précisions sur des événements déclencheurs des transitions. يعني شنو هو l'événement اللي جا déclenché لنا هاد التحول، لا ترانزيسيون هي التحول من ايطا لايطا، من حاله لحاله. غتشوفوا هادشي من بعد. Donc il indique les traitements effectués par l'objet lorsqu'une transition est effectuée. Donc on a باقيين في les définitions. Donc un diagramme d'état de transition est utilisé pour décrire le comportement type d'une instance quelconque d'une classe. Donc seules les classes ayant un cycle de vie significatif nécessitent le recours au diagramme d'état de transition. يعني le diagramme d'état de transition soit نديرو كما قلنا pour un système ديالنا، soit بزاف تنستعملو pour les objets. تنحاولوا نشوفوا ان اوبجي شنو هي الحياه ديالو ملي تيتكريا وشنو هما الحالات اللي تيدوز عليهم. غنشوفوا لي زيكزومبل باش تفهموا مزيان. دونك ديما دابا ركزوا معايا بلي ديفينيسيون ومن بعد ملي غنشوفوا لي زيكزومبل هادشي غتفهموه اكثر. ولكن كما قلنا تنشيماتيزيو غير لي زوبجي امبورطون، ماشي ضروري نمشيو لي زوبجي اللي ما عندوش امبورطونس كبيره وما عندوش بزاف الحالات في السيستم ديالنا. Donc, un diagramme d'état de transition est utilisé pour modéliser le comportement d'objets actifs interagissant entre eux de manière asynchrone. Donc, il aide à déterminer les événements qui occasionnent les transitions et aide à déterminer les opérations qui permettent cette transition. هذا تشوفوا exemple الشباب. Donc, bien sûr كما قلنا لاحظتوا في l'exemple كما تيبان لكم راه قريب من الدياغرام d'activité، ولكن راه ماشي الدياغرام داكتيفيتي، لان الدياغرام داكتيفيتي هنا تيكونوا لي زاكتيفيتي ديالنا. هاد المربعات اللي تتشوفوا هنايا تيتسموا لي زيتا، الحالات. تقدر بحال راه شنا هذا في الدياغرام دو بورت الشباب اللي شنا في جيستيون دو بروجي، راه تا هو تكونوا فيه لي زيتا. دياغرام دو بورت كنا دورنا عليهم وتكون التحول، ولكن الدياغرام دو بورت ماشي بحالهم 100%، لان السهم تيكون في الدياغرام دو بورت يعني واحد لاطاش. هنا السهم يعني تكون ابل اون ترانزيسيون. وديما لاحظتوا كاين عندنا واحد النقطه، واحد السيركل نوار، هذا هو البدايه، تتسمى ايطا انيسيال، الحاله الاوليه البدئيه، وتنساليو في الاخر بواحد ليطا فينال. دونك ليطا انيسيال ضروري خصو يكون واحد، ليطا فينال يقدر يكون ماشي ضروري يكون واحد، يقدر يكون بزاف واوبسيونيل، هو ماشي دونك الي اوبسيونيل. غنشوفوا هادشي بيان سور في لي ديفينيسيون. دابا شوفوا معايا هاد ليكزومبل نحاول نشرحوا لكم باش تفهموا قبل ما نبداو بالديفينيسيون ديال كل حاجه شنو هي، شنو هو ايطا، شنو هو ترانزيسيون. شوفوا معايا هاد المثال باش تفهموا مزيان. دونك عندي في البدء دابا هنا بحال دابا تنشيماتيزي لوبجي ديالنا هو اون بيرسون، واحد الانسان. كنحاولوا نشيماتيزيو الحالات ديال هذاك الانسان في العمر ديالو. دونك هذاك الانسان عنده بزاف الحالات. بيان سور عنده الحاله الاولى باغ اكزومبل هي هذه اون اكتيفيتي. شنو هي اون اكتيفيتي؟ هي خدام.
عنده الحاله الثانيه هي او شوماج، وعنده حاله ثالثه هي على روتريت. وفي الاخر بيان سور كاين عندنا لا فان هي لا مور. دونك هنا كيفاش تنشيماتيزيو دونك ديغرام ديتا ترانزيسيون ديال هاد لوبجي بيرسون. دونك شنو نقولوا ديال ليطا انيسيال هي هادي. دونك تنديروا اول حاجه ليفينمون، تنديروا تشوفوا هنا اتان لا ماجوريتي، تتسمى هذا ليفينمون. يعني شنو الطارئ اللي وقع. دونك الطارئ اللي وقع هي باغ اكزومبل اتان لا ماجوريتي، يعني وصل باغ اكزومبل 18 عام. وهنا تنقدروا نديروا اونتر كروشي واحد سكون ابيل اون غارد ولا واحد لا كونديسيون. تنقولوا لك راه كان هاد ليفينمون وقع باغ اكزومبل وهاد لا كونديسيون محققه، غادي ندوزو لهاد الحاله الثانيه، الانسان غيولي في حاله اخرى. دونك شنو هي لا كونديسيون باغ اكزومبل اللي عندي هنا هي جوب تروفي. دونك راه الانسان لقى وصل لا ماتوريتي لا ماجوريتي ديالو ولقى واحد لو جوب، تولي الحاله ديالو هي اون اكتيفيتي. لا ترانزيسيون الثانيه لتحت شنو هي اتان لا ماجوريتي ولكن لا كونديسيون با دو جوب تروفي، ما لقاش خدمه. دونك هاد الترانزيسيون غاديني لاش واحد الحاله ديال هذاك لوبجي غيكون او شوماج. دونك سيبوزون هو او شوماج، كاين واحد الانتراكسيون بين هاد الحاله ترانزيسيون بين او شوماج وبين اون اكتيفيتي. هي شنو هي؟ راه لقى واحد ليفينمون اونبوش، يعني راه لقى خدمه. والعكس راه كان اون اكتيفيتي يقدر يمشي للشوماج، يعني ليفينمون هي بيرت امبلوا. بيان سور من اون اكتيفيتي يقدر يمشي الحاله ديال لا روتريت، يولي في حاله تقاعد. راه كان الاج ليغال دو لا روتريت، يعني هو هذا ليفينمون وصلتي لاج ليغال. ومن او شوماج نفس الحاجه بيان سور، اج ليغال دو لا روتريت يقدر يمشي باغ اكزومبل لا روتريت. دونك هذه بيان سور على حساب لي نونسي ديالنا نتبعوها. وابخي لا روتريت بيان سور كاين واحد ليفينمون تيوقع هو لو ديسي. دونك هذه هي لا فان. وتنديروا لا فان، راه لاحظتوا ايطا فينال تكون واحد بحال سيركل نوار ولكن اون سيركل بواحد لو سيركل بلون. لاحظتوا كيفاش يكون بحال في ليطا ديغرام داكتيفيتي تقريبا. دونك هادو هما تجسيد الحالات ايطا ترانزيسيون ديال لي زيتا اي لي ترانزيسيون ديال واحد لا بيرسون اوبجي بيرسون. بيان سور تقدر تقول لي استاذ شت يعني هاد اون اكتيفيتي او شوماج غيكونوا. يقدر يكون واحد لو شون، واحد لاتريبي في لا كلاس بيرسون تيكون باغ اكزومبل نسميوه ايطا، اتريبي نسميوه ايطا، ويكون هو اللي عنده هذيك ليطا هي تتساوي او شوماج، هي تتساوي اون اكتيفيتي هي على روتريت. حنا غنشوفوا هذا الشيء من بعد. دابا حنا شفنا ليكزومبل قبل ما نهضروا على الديتاي غير باش تفهموا مزيان. دابا نشوفوا الديتاي. دونك شنو هو ليطا دان اوبجي؟ ان اوبجي اي كاركتيريزي باغ ان انسومبل داتريبي كما قلنا. بحال دابا هنا عندي فواتور وعندها لا كولور شين دو كاركتير، عندها لاني باغ اكزومبل تقدر تكون باغ اكزومبل دات ولا اونتي نديروها اني باغ اكزومبل، وعندها لا مارك شين دو كاركتير باردون. دونك لي زاتريبي دان اوبجي شونج دو فالور او كور دو طون كما قلت لكم. دونك هنا شنو هي الحاله؟ هاد ليطا باغ اكزومبل راه لاحظتوا هنا سميتها ايطا نورمال. عند الفواتور عندها كولور بلو، اني 1980 مارك رونو باغ اكزومبل. هنا غيوقع لي واحد ليفينمون راه لاحظتوا هاد السام ايفينمون. شنو هو ليفينمون؟ هي باندغ لا فواتور اون جون. دونك شنو هي الحاله الثانيه اللي غيولي فيها لوبجي؟ غيتبدلوا لي الشون ديالو، غتولي فواتور عندها المعلومات كولور غتولي جون ما تبقاش بلو. دونك هنا سي اون ترانزيسيون اللي وقعت ليا بين هاد لي دو زيتا، من ليطا نورمال ليطا ريبانت، سميناها ريبانت. اذا كومبري. بيان سور في الدياغرام ديتا ترانزيسيون ما تندخلوش في الديتاي، ما تنديروش لي شون، تنديرو غير التيتر. بحال دابا هنا نورمال توقع واحد ليفينمون وغنمشيو لريبانت. دونك لي فالور دي زاتريبي دان اوبجي دونك فورم ليطا دان اوبجي. باغ اكزومبل نكملو. Donc, l'état d'un objet est une configuration particulière des valeurs de ses attributs significatives pour le problème posé. Nous avons bien sûr les attributs المهمين بالنسبة لهذاك البروبليم، هذيك الحالة اللي باغيينها. Donc, un objet possède autant d'états que de configurations possibles pour ses valeurs d'attributs. Donc, on a بزاف الحالات كما قلنا au chômage ولا à la retraite ولا employé ولا ainsi de suite. Donc, ce nombre peut être infini si le domaine de certains attributs n'est pas discret. Donc, parmi la multitude d'états que peut posséder un objet, seuls certains d'entre eux sont dignes d'intérêt.
بيان سور حنا في ديغرام دو تا ترانزيسيون تنديرو قلنا غير داكشي المهم، الحالات المهمه. نكملوا. Donc, comment trouver les états significatifs d'un objet? Donc, en général, les états significatifs d'un objet peuvent être décelés en examinant les valeurs de ses attributs qui, donc, qui satisfont certaines conditions intéressantes pour le système. L'objet, je ne sais pas, pierre mineur. Ça veut dire quoi mineur? mineur يعني باقي ما وصلش للبولو par exemple. وعندي هنا الحالة الثانية ديال لوبجي بيير غيكون هو ماجور وصل للبولو. راح قبيله كنا تنهضروا على الخدمه لا غوتريت، دابا درنا حاله اخرى لاج. لاتريبي امبورطون هو لاج. لاج راه كان صغر من 18 غتكون الحاله مينور. دونك لاكسيون راه كان ولا كبر من 18 وقع لي هاد ليفينمون لاج ولا كبر من 18 غندوزو ليطا الحاله الثانيه هي ماجور باغ اكزومبل. دونك تقدروا تعرفوا لي زيتاب لي فالور ديال لي زاتريبي ولا لي اكتيفيتي كي ليكزيرس دون السيستيم. بحال عندي واحد لومبول عندها لا فونكسيون اكليري، عندها اون فونكسيون اكليري. دونك اكليري تتسمى اون فونكسيون ولا اون اوبيراسيون ولا نقدروا نسميوها حتى اون اكتيفيتي. دونك بيان سور دونك لومبول على حساب هاد الاكليري دونك غتكون يا الومي يا ايتانت. دونك نقدروا نديروا جوج حالات ديال لوبجي امبول. الحاله الاولى ايتا الومي وايتا ايتانت. Les événements sur lesquels il est en attente, بحال دابا يكون عندي une voiture par exemple au départ يلا ولا اون كورس يعني بدا السباق. دونك نكملوا. دونك كومون نوطي دونك ليطا. دونك راه لاحظتوا راه فهمتوها دابا بحال المستطيل ولكن هنا ما تيكونش بوانتو في لي كوتي ان بو سيركولير في لي كوتي. تنديروا لو نون ديال ليطا الوسط وغيكون ومن بعد نقدروا نديروا حتى مستطيل لتحت ونديروا دي زانفورماسيون نقسموا المستطيل على جوج غنشوفوها من بعد. بيان سور قلنا ليطا انيسيال ترمزوا ليه بحال هكا سيركل نوار وليطا فينال تكون عنده سيركل نوار ولكن اون سيركلي بان ان اوتر سيركل. بيان سور l'état initial, l'état de démarrage, il est obligatoire ou unique. ضروري خصو يكون. وليطا دو فان ولا فينال ماشي ضروري، il est optionnel ou peut être multiple. يقدر يكون عندنا السيستيم ديغرام ديتا ترانزيسيون تيسالي في بزاف د البلايص. اجا كومبري. حنا باقيين الشباب في دي ديفينيسيون غنحاولوا نشوفوا الديتاي ديال لي شوز ومن بعد عاد ندخلوا لي زيكزامبل هما اللي غيفهموكم مزيان. تري بيان. نكملوا. دابا هضرنا على لي زيتا شنو هما الحالات ديال السيستيم وكيفاش نعرفوا الحالات. غنهضروا بيان سور على شنو هو ان ايفينمون. دونك ان ايفينمون est l'occurrence d'un stimulus donc susceptible d'entraîner le déclenchement d'une réaction au sein d'un système. يعني هي واحد ايفينمون هي واحد بحال واحد طارئ تيوقع تنتج عليه واحد الاوبيراسيون ولا واحد لاكسيون بوتيتر انسي دو سويت. بحال في ليفينمونسيال اللي قرينا يقدر يكليك لو كليك على واحد البوطون هذاك تيتسمى ايفينمون طارئ وقع. إذا compris. La provenance de l'événement peut être aussi bien interne qu'externe au système. Donc, un événement est par nature instantané et doit donc être traité immédiatement. Une fois que tu as l'événement, il faut dire un traitement. Donc, un événement ne provoque pas systématiquement une réaction de la part du système. Donc, على حساب واش انت بحال دابا في واحد لابليكاسيون نقدر ندير لا سوري راه كليكات على بوطون توقع شي حاجه، نقدر نديرها ما يوقع والو راه كليكات على البوطون ما نديرش ليفينمون كليك ما بروغراميش. دونك باغ اكزومبل سوتي كليكي دو فوا ندير ليفينمون دابل كليك عاد توقع شي حاجه. اسا كومبري. دونك نتوما اللي تتجيريو ان ايفينمون غادي مهم بالنسبه لكم وانسي دو سويت. Les différents types d'événements. Donc, bien sûr, il existe divers types d'événements. Donc, l'événement sur condition. Donc, la condition booléenne particulière dont la valeur passe à vrai. Ne pas confondre avec une garde. Ce qu'on a dit l'événement, exemple, le feu est vert. يعني بحال واحد لا كونديسيون راه ولا لو فو فير توقع واحد لوبجي يولي في واحد الحاله اخرى. دونك ليفينمون باغ اكزومبل temporel donc écoulement d'une certaine période donc de temps en occurrence d'une certaine heure date définie. Exemple par exemple après 15 heures 15 secondes يعني من 12 15 secondes وقع لي واحد الحاجه ندوز واحد الحاله اخرى ايطا واحده اخرى. ولا كون لا دات ايغال 1 janvier 2002 ندوز واحد الحاله اخرى باغ اكزومبل.
Donc كاين عندي حتى ce qu'on appelle le signal. Donc un signal explicite, c'est un signal explicitement émis par un objet. Exemple, bouton de la souris égale à down. Ou le bouton de la souris clic. Elle a compris. Ou la double clic. Elle a compris. Donc c'est un signal. يعني بحال واحد l'objet اللي هو la souris تتونفوي لينا داك السينيال. واحد l'objet واحد اخر يقدر انفوي ان سينيال لواحد l'objet اخر. بحال دابا في هاد الحاله تنوريكم ان اوبجي ان سينيال ايمي باغ ان اوبجي تنقدروا نشيماتيزيوه سكون ابيل ان سينيال اسينكرون نقدروا نشيماتيزيوه بين في الدياغرام دو كلاس دونك في الدياغرام على سكون ابيل ستيريوتيب سينيال بحال دابا عندي هادي ان اوبجي كلاس بوطون دو لا سوري وعندي هاد لا بوزيسيون ديالي هو لا تريبي تندير هنايا ستيريوتيب سينيال سافو كوا بحال تنقول ليه هاد لا بوزيسيون راه تبدلات راه تتونفوي باغ اكزومبل راه تتعني واحد لو سينيال كاين يوزر انبوت وكاين باغ اكزومبل سينيال توش كلافي دونك هنا كاين واحد ليريطاج دونك هادو كلهم تيتسموا دي يوزر انبوت كليكي باغ اكزومبل على لا سوري ولا يتوش شي واحد الكاركتير في الكلافي تقدروا نديروه حتى في الدياغرام دو كلاس كما تتشوفوا دونك تري بيان دونك دابا هضرنا على الحالات لي زيتا نهضروا دابا على هضرنا على ايفينمون شنو هو ايفينمون دابا نهضروا على الترانزيسيون اونتر دو زيتا ملي تيوقع واحد ليفينمون توقع واحد الترانزيسيون تحول من حاله الى حاله اخرى دونك une transition est une connexion orientée entre deux états se déclenche lorsque l'événement auquel elle est associée est reçu par l'objet et provoquant ainsi le passage d'un état à un autre. Donc, une absence de transition entre deux états indique qu'il n'est pas possible pour un objet de passer de l'un de ces états vers l'autre. يعني كان عندكم في diagramme d'état de transition deux objets ما بيناتهمش واحد السهم يعني ما تقدرش تدوز من هذاك لوبجي لهذاك من هذيك الحاله لهذيك الحاله في هذيك الحاله ديال هذاك لوبجي ديالنا. Donc l'état source est l'état dans lequel se trouve l'objet donc avant l'apparition de l'événement. وكاين l'état cible هي من بعد ما تيوقع l'événement شنو هي l'état qui se retrouve l'objet ديالنا. Très bien. Donc هنا كيفاش تنشيماتيزيو لا ترانزيسيون entre deux états راه شفناها في ليكزومبل الاول تكون عندي بيان سور ليتا هو هذا الاول باغ اكزومبل عندي واحد لوبجي باغ اكزومبل بيرسون عنده هذه الحاله الاولى باغ اكزومبل جو سي با جو سي با باغ اكزومبل باغ اكزومبل او شوماج انا عندي او شوماج نديرو السميه ديال ليتا دونك بيرسون عندي هي لوبجي ديالي تنشيماتيزي ليه ديغرام دو ديتا ترانزيسيون انا عندي او شوماج وهنا تندير لا ترانزيسيون ديالي وهنا الحاله اللي غيولي فيها لوبجي هي باغ اكزومبل او ترافاي دونك شنو هي ليفينمون اللي غندير هنا كما قلنا نسميو ليفينمون باغ اكزومبل تروفي امبوش وهنايا بيان سور لا كار تنديرو قلنا هنا اون كونديسيون اونتر كروشي باغ اكزومبل واخا يلقى خدمه شنو هي لا كونديسيون باغ اكزومبل يكون عنده اج سوبيريور ا 18 ans باغ اكزومبل باش يخدم دونك واخا يلقى وقع هاد ليفينمون لا كان لاج ماشي كبر من 18 عام ما يخدمش ما يدوش للحاله الاخرى وتنديرو هنا اونتي هاد سلاش بحال هكا وتنديرو هنا لاكسيون اللي غتوقع دونك نقدر نديرو هنا اون اكسيون وهذيك لي زاكسيون غالبا غنهضروا عليهم الشباب تيكونوا دي زاكسيون كون ابل اتوميك ماشي بحال لاكتيفيتي تقدر كما قلنا الديغرام داكتيفيتي تنديرو اكتيفيتي هي تقدر تكون فيها بزاف لي زاكسيون كبيره وفيها بزاف لي زاكسيون غنهضروا عليها من بعد بالنسبه لي زاكسيون تكون اتوميك يعني اصغر حاجه بوسيبل غنشوفوا لي زيكزامبل الشباب نو دونك هنا باغ اكزومبل هاد اكزومبل عندي سالاري وعندي retraité donc 60e anniversaire donc là que le salarié a cotisé يعني تي كوتيزي في CNSS par exemple هنا ديك الساعه غيدوز le retraité donc هذه تتسمى condition donc هذه transition donc هنا exemple واحد اخر donc عندي par exemple salarié 60e anniversaire là كان a cotisé alors هنا قلنا تنديرو l'action donc faire un pot وغيولي retraité par exemple غنديرو لهذاك السالاري غنديرو ليه واحد لو بو ديال الوداع ديالو انسي دو سويت اكزومبل اخر باغ عندي فيجيلونس باغ فيجيلونس يعني واحد جو سي با واحد لوبجي واحد لا كلاس باغ جو سي با ان بوليسي باغ تيكون اون فيجيلونس يعني في حاله راه هو الي فيجيلون
هنا راه وقع واحد ان موفمون ديتيكتي شي حاجه سوسبي. شنو غيدير لاكسيون؟ دونك سند بروبليم ا سونترال، غيديكلاري داك البوليسي بلي كاين عندي بروبليم للسونترال ديالو. لاحظتوا اون فوا يديتيكتي واحد الموفمون غي اونفويي واحد لاكسيون، بحال واحد لوبيراسيون، واحد لا فونكسيون غيلونسيها، وغيولي ليطا ديالو شنو هو؟ ليطا ديالو اون اليرت. هذاك البوليسي غيولي دابا حاضر اون اليرت. دونك شوفوا دي زيكزامبل اخرين. دونك هنا عندي باغ اكزومبل امبرانتي واحد باغ اكزومبل واحد لو ليفر عندي كلاس ليفر ليطا الاول ديالو هو امبرانتي. هنا راه كان روتور وراه كان لا كونديسيون، يعني رجعوا دابا لو ليفر والكونديسيون هي بون ايطا، غتولي الحاله ديال لو ليفر هي ديسپونيبل. راه كان باغ اكزومبل روتور ولكن موفيز ايطا، غيولي هذاك لو ليفر ولا هذاك لو برودوي كيلكون غيولي اون ريباراسيون، يعني موفيز ايطا الحاله ديالو il doit être réparé. تري بيان. دونك هادو دي زيكزومبل ساهلين الشباب. نشوفوا اكزومبل دابا جلوبال. عندي ايطا انيسيال باغ اكزومبل، غادي ندخل بيان سور عندي لا بيرسون هنا تتكون او شوماج، دونك راه لقات خدمه ليفيرمون اونبوش غتولي الحاله ديالها اون اكتيفيتي. راه بيرت حاله ديال بيرت دومبلوا غتولي او شوماج. راه ولات عنده بلوس دو 60 طون غتولي على روتريت كما تتلاحظوا. دونك هذا دياغرام دو تا ترانزيسيون فاسيل. هذا واحد الدياغرام واحد اخر هنا، دونك ما بينش مزيان بزاف، دونك خليوه دوزو لدوطخ ان اوتر اكزومبل. ونهضروا على ترانزيسيون ريفليكسيف. يقدر تكون عندي واحد الترانزيسيون، هاد الترانزيسيون قلنا تسام ريفليكسيف يعني داير على نفسه. دونك اون ترانزيسيون peut avoir pour état source et état cible un seul et même état. On parle alors de transition réflexive ou autotransition. Donc ce type de transition est utile lorsque l'on souhaite exécuter une action tout en revenant dans le même état. هاد الحاله بعض المرات تتوقع عندنا، يعني تنكون لوبجي في واحد الحاله وتوقع لي واحد ليفينمون، تطريطا شي حاجه، تتوقع ايفينمون، تتلونسا شي فونكسيون، ومورا داك ليفينمون تيرجع، مورا داك التريتمون لوبجي تيرجع ليا لنفس الحاله، ما تيتبدلوش لي الشون ديالو باغ اكزومبل. دونك هادي تنديروها ريفليكسيف بحال هكا. بحال دابا هذا اكزومبل عندي جو سي با لوغلوج عندي اون اغي، راه كان بوطون اون بريسي تتولي لوغلوج باغ اكزومبل اون مارش تيك. دونك اورلوج، دونك كل تيك ديال اورلوج، كل واحد تيك يعني كل واحد لابس دو طون ديال هذاك لوغلوج تدار باغ اكزومبل ايميتر ان بيب. هاد لو بيب تيتسمع بيب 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 كل تيك ديال لوغلوج. سينون راه طفينا لوغلوج، دونك بوطون اوف بريسي غادي نرجعو للاغي. دونك هنا لاحظتوا هنا في هاد الحاله ديال تيك اورلوج عندي ريفليكسيف. علاش؟ لان لوغلوج غتبقى ديما اون مارش. ملي وقع تيك اورلوج ما تسكتش، ما ترجعش للاغي ولا شي حاجه، غنبقى في نفس الحاله ديال اون مارش. واخا غنيميتي واحد لو بيب، غندير واحد لاكسيون هنا، غنسمع واحد لو بيب، ولكن غترجع ليا نفس الحاله. دونك هذاك لو بيب ما يبقاش بيب وغنرجع لنفس الحاله، ثاني غنبيب وغنرجع لنفس الحاله. اسو كومبري. دونك هذه ريفليكسيف تتسمى، نقدروا نديروها في ديغرام ديال ترانزيسيون. دابا هنا لي زاكسيون بيان سور غنهضروا على، دونك تبعوا معايا بيان سور لو كور راه شويه الي لون. درت حاولت ندير في هذا لو كور ندير فيه تقريبا نديرو فيه تو لي، ماشي تو بيان سور، ولكن لا بلوبار ديال لي نوسيون امبورطونت في الدياغرام ديال ترانزيسيون. دونك اون اكسيون دان ايتا سي كوا؟ اون اكسيون قلنا هي est un traitement interne atomique. دونك هنا دابا اكسيون دان ايتا يعني تنقدروا نديروا اكسيون وسط ليطا، وسط الحاله، ماشي اكسيون كيما قلنا برا. بحال دابا قبل قلنا في هذا ليكزومبل، هاد الاكسيون باغ اكزومبل تنديروا سلاش، قلنا سلاش واحد لاكسيون. دونك هاد اكسيون تنهضروا عليها هادي برا الحاله. نقدر يكون عندنا اكسيون وسط الحاله. كيفاش؟ l'action d'état est un traitement interne atomique associé à un état et dont les conditions de déclenchement sont liées soit à la survenue d'un événement, soit à l'entrée ou à la sortie de l'état. يعني بعد المرات تقول لي ملي غادي يدخل لي لوبجي في ديك الحاله غندير واحد لاكسيون، واحد الفونكسيون، ولا ملي غيخرج لي اون اونتري ندير هذيك الحاله، ولا اون اكزيت ملي غيخرج لي من ديك الحاله ندير واحد لاكسيون. دونك هناك عندنا donc action en entrée. Donc à chaque fois que l'objet entre dans l'état, l'action est exécutée. Ou action en sortie, à chaque fois que l'objet sort de l'état, l'action est exécutée.
Donc, ou là, بعض المرات كاين plusieurs actions internes sur l'événement. Donc, à chaque fois qu'un événement défini survient, donc une transition interne est déclenchée et l'action associée est exécutée. يعني action وسط الحالة تتكون عند الدخول ديال الحالة ولا عند الخروج من الحالة ولا بعض المرات واخا انت وسط الحالة تتوقع واحد لاكسيون الوسط تتيكزيكوتا وانت وسط الحالة على حسب واحد ليفيرمون. تري بيان. كيفاش تنشيماتيزيو هاد لي زاكسيون؟ دابا هنا غنديطايو شويه الديغرام ديتا ترانزيسيون ديالنا. غتولي ليطا تنرسموها بحال هكا، تنقسمو كما قلت لكم على جوج لو نو هنايا، وهنا تنديرو انتري، يعني انتري سلاش شنو هي لاكسيون اللي دير في لونطري، اكزيت سلاش شنو هي لاكسيون اللي دير، ايفينمون راه وقع شي ايفينمون ان شنو لاكسيون ان اللي دير، ايفينمون ان لاكسيون ان على حسب لي زيفينمون اللي كاينين. اذا كومبري. دونك انتري هي ا لونطري، اكزيت هي ا لا سورتي. تري بيان. بيان سور هنا هضرنا على لي زاكسيون، كاين عندنا حتى سكون ابل اون اكتيفيتي. Activité d'un état, il y a une séquence interruptible d'actions associée d'un état et s'exécutant en tant que l'objet se trouve dans cet état. يعني بعض المرات تكون عندي ماشي اكسيون وحده، تكون عندي تتبغي دير واحد لونسومبل داكسيون تتسمى اكتيفيتي. الفرق بين اكتيفيتي واكسيون كما قلنا، اكسيون تكون اتوميك يعني شي حاجه صغيره، اصغر اكسيون تقدر دير. اكتيفيتي تكون لونسومبل ديال لي زاكسيون، تقدر تكون شي فونكسيون معقده كومبلكس فيها لي زاكسيون بزاف. وفي لاكتيفيتي تقدر ولا ان انسومبل دو فونكسيون. لاكتيفيتي تقدر توقع عليها انتربسيون، يعني تكون انت خدامه لاكتيفيتي لاكسيون الاولى الثانيه الثالثه وهي فيها 10 ديال لي زاكسيون، ولكن راه وقع سي ايفينمون تقطع ليا هذيك لاكتيفيتي ونخرجوا منها. ماشي بحال لاكسيون بيسكو لاكسيون اي اتوميك صغيره ما تقدرش تقطع بواحد ليفينمون. بيان سور نتوما في لي زاكتيفيتي غتفهموا احسن. دونك في لي زيكزومبل باردون. بيان سور بور لاكتيفيتي تنديروا ماشي سميت ليفينمون سلاش لاكسيون، تنديروا دو سلاش لاكتيفيتي اللي بغينا سميت لاكتيفيتي. غتفهموا بلي زيكزومبل حسن الشباب. دونك هنا باغ اكزومبل ان اكزومبل عندي باغ اكزومبل ليفي غيوقع ليا باغ اكزومبل هنا. تبعوا معايا باش تفهموا هاد ليكزومبل مزيان. دونك essayez de bien suivre. دونك هاد ليكزومبل سي ان اكزومبل ديتا ترانزيسيون ساهل. عندي واحد الحاله ايطا باغ اكزومبل او بيرو، مع نجي او بيرو باغ اكزومبل مع 9 يعني هنا الترانزيسيون ليفينمون ديالها هي توصل سي ان ايفينمون توقيتي تومبورير. دونك توصل 9 سلاش شنو غندير باغ اكزومبل بريباري لو كافي. تري بيان. دونك انا دابا دخلت للبيرو. دونك اون اونتري اون فوا دخلت لهاد الحاله يعني وليت او بيرو، اون اونتري شنو غادي ندير؟ غنلونسي باغ اكزومبل هاد لا فونكسيون باغ اكزومبل ديبرونشي ريبوندور. ça veut dire quoi ديبرونشي ريبوندور؟ باغ اكزومبل غادي الريبوندور هو داك الريبوندور اوتوماتيك. دابا انا وليت في البيرو ما نحتاجش الريبوندور اوتوماتيك ديال التليفون. بيان سور اون سورتي راه خرجت من البيرو، اش خصني يوقع؟ خصني دابا نبرونشي الريبوندور اوتوماتيك باش راه عيط شي واحد يجاوبوا الريبوندور. اذا كومبري. دابا انا هادي اونتري اكزيت، فهمنا اش لاكسيون اللي غنديرو فيها. دابا انا سيبوزون وسط البيرو، ديما انا وسط البيرو اش ندير؟ ديما جو ترافاي، يعني تندير دو واش غادي ندير سلاش ترافايي، يعني هادي اكتيفيتي. ترافايي هي واحد لاكتيفيتي اللي فيها بزاف لي زاكسيون، يعني ترافايي راه شامله اي حاجه تدير وسط البيرو ديالك في الخدمه تتسمى ترافايي. انا غندير هاد لا فونكسيون كي ان انسومبل داكسيون هاد لاكتيفيتي. دونك دو ça veut dire quoi دو؟ يعني هاد لاكتيفيتي غتبقى ديما خدامه من حدي. دونك بيان سور وسط هاد ليطا. وبيان سور كاين دي زيفينمون يقدروا يوقعوا ليا في وسط العمل. بحال دابا انا وسط العمل لو تيليفون صون. دونك التليفون صون، دونك شنو خصني ندير لاكسيون؟ دونك ريبوندر او تيليفون. اذا كومبري. دونك انا هنا تنجيريو بالضبط لو تيليفون. دونك راه لا سونغي كانت لا سونغي باغ اكزومبل ديال بورت، يعني صونا شي واحد في لابورت. شنو غادي ندير؟ لاكسيون اوفريغ لابورت. بلان دو دوطخ ايفينمون الشباب راه بغيتو انسي دو سويت. دونك هذا سي ان اكزومبل ديال لا ترانزيسيون. وهنا بيان سور كاينه حاجه اخرى 18 ليفينمون تومبورير 18 غنحيد من هاد الحاله صافي غندير لاكسيون prendre le pain par exemple. و اون بليس في 12 راه وصلت 12 راه لاحظتوا هادي اكسيون ريفليكسيف ماشي بحال 18 18 ماشي ريفليكسيف، لان غنمشي لحاله اخرى غالبا ما نبقاش او بيرو، غنمشي باغ اكزومبل سورتير دو بيرو ولا شي حاله واحده اخرى. هنا بيان سور 12 لا 12 غادي نمشي
مع 12 رجع للحاله ديال الاوبيرو. يعني لاحظتوها غير فليكسيف، واخا خرجات من البيرو ورجعنا للبيرو. دونك مع 12 دونك شنو درت هنا؟ لاكسيون هي مونجي، يعني جي سورتي، خرجت من هاد ليطا وعاود دخلت ليه. دابا الشاور بغيت ندير في الجناب هنا، شوف هاد لي زاكتيفيتي ولا ديال لا جورني ديالي كامله كيفاش دابا غيخدم دابا هاد لو دياغرام ديتا ترانزيسيون. بغينا نشرحوه بالديتاي على اليمين. شوف معايا، دونك اول حاجه غتوقع لا فونكسيون هي بروندر لو كافي، لان مع 9 ليفيرمون. ثاني حاجه دونك مورا بروندر لو كافي دخلنا، قلنا دخلنا شنو لاكسيون اللي غاتاكزيكوتا؟ هي انتري، لاكسيون اون اونتري، يعني ديبرونشي الريبوندور. لاحظتوا هنا ديبرونشي ريبوندور. مورا ديبرونشي الريبوندور غنبدا نخدم ترافايي، لا فونكسيون هي ترافايي. من بعد سيبوزون وقع لي واحد ليفينمون ديال التليفون صون. سيبوزون لو تليفون صون، غادي ندير ريبوندر او تليفون، من بعد غادي نرجع لترافايي. دونك هاد لاكسيون ديما كيما قلت لكم، لاكسيون هاد ليفينمون توقع لي واحد ليفينمون تقدر تقطع ليا هاد لا فونكسيون ترافايي، تقطعها، لان هادي سون اكتيفيتي قلنا تقدر تقطعها. قطعتها ودرت ريبوندر او تليفون، ومني ساليت رجعت لهاديك لاكتيفيتي ديالي ترافايي. من بعد لابورت صون باغ اكزومبل غندير اوفري لابورت، من بعد نرجع لترافايي. سيبوزون دابا وصلات 12 غادي نمشي نتغدى باغ اكزومبل. دونك غادي نخرج، قلنا اكزيت، غادي نخرج من البيرو. ملي غنخرج من البيرو شنو هو ليفينمون اللي خصو يتلونسا لاكسيون؟ دير انا اكزيت، دير سلاش برونشي ريبوندور. يعني دابا انا هنا وصلت هنا، لاحظتوا برونشي ريبوندور، وغنمشي نلونسي لا فونكسيون مونجي. ها هي دونك اكزيت، اول حاجه اكزيكوتا هي برونشي ريبوندور، عاد ندوز لهاد لا فونكسيون ديال 12 اللي هي مونجي، لاكسيون دو مونجي. من بعد غنرجع للبيرو. ملي غنرجع للبيرو شنو غيتاكتيفي ليا؟ ليفينمون انتري، يعني لا فونكسيون ولا لاكسيون ديبرونشي ريبوندور. ها هي ديبرونشي ريبوندور. من بعد غنبقى في لاكتيفيتي ديالي اللي تدار ديما في ديك الحاله ديال ترافايي. سيبوزون عيط لي التليفون، ريبوندر او تليفون، رجع لترافايي. باغ اكزومبل هنا دابا ساليت الخدمه ديالي مع السا 18 يعني عندي سورتي اكزيت. اول حاجه هي اكزيت، يعني خصني ندير برونشي ريبوندور، ومورا عاد نيكزيكوتي هاد بروندر بان. لاحظتوا في لا فان برونشي ريبوندور وتنيكزيكوتي لا فونكسيون بروندر بان. نحاول نشرح لكم دابا هاد ليطا ديال او بيرو باغ اكزومبل ديال اون بيرسون. هاد الحاله في الدياغرام ديتا ترانزيسيون غنكملوه الشباب، لان الكور شحال نساليوه. كاين تكون ابي لا ترانزيسيون اوتوماتيك. دونك ترانزيسيون اوتوماتيك هي ما تحتاجش ايفينمون. دونك غالبا elle se déclenche lorsque l'activité de son état source est terminée, ou là une transition automatique peut être donc conditionnée par une garde. بحال دابا هنا عندي par exemple on alerte état on alerte، ولا في الاول état on repos par exemple. هنا par exemple un policier ولا شي حاجه او repos، راه وقع لي واحد لانسيدون تيولي اون اليرت وتيدير دو باغ اكزومبل ايميتر واحد الاليرت، وهادي incident non résolu. Tant que l'incident est non résolu يعني درت هنا لاحظتوا كونديسيون. tant que l'incident non résolu درتها ريفليكسيف، يعني هنا بلا ما ندير السميه ديال ليفينمون درتها كونديسيون. تتسمى هادي ترانزيسيون اوتوماتيك، تنبقى تنتيستي غير لا كونديسيون ورجع. وراه نفس الحاجه هنا انسيدون ريزولي، حتى هادي درتها غير كونديسيون بلا ما ندير ليفينمون غتوقع شي حاجه. عا كونديسيون ديالي راه تحل لي المشكل، غادي نرجع للغوبو. وقدر كاع ما يكون عندي كاع هاد لا كونديسيون، يقدر يكون عندي باغ اكزومبل ديريكتومون ترانزيسيون اوتوماتيك، يعني سالات هاد الخدمه هاد لاكتيفيتي اللي هنا سالات ترجع ايزا كومبري. يعني يقدر لا كونديسيون نسميها باغ اكزومبل اكتيفيتي تيرميني ولا شي حاجه. دونك هذا ان اوتر اكزومبل دو دياغرام دو ديتا ترانزيسيون. دونك نتمنى تكونوا باقيين متبعين معايا مزيان، لان هنا الكور هاد البارتي حاولت نديطاييها مزيان باش تفهموها. دونك هنا اكزومبل ديستريبيوتور اوتوماتيك. دونك هاد الحاله باغ اكزومبل دخلت ايطا انيسيال، هنا اون اتونت ديستريبيوتور ديما تيكون اون اتونت. هنا دخلت ليه فلوس، يعني بي اس انسيري، دخلت ليه واحد المونطون. دونك شنو هي لاكسيون اللي غندير؟ سلاش دونك شنو ريغلي لو مونطون. هنا غادي نريغلي لو مونطون ديالي، غندخل لهاد ليطا اونكيسي لارجون، اونكيسمون دارجون. هنا بيان سور دو اوغمونتي لو مونطون، تيبقى يزيد على حسب البياس اللي دخلتي ليه، غيزيد بيان سور اوغمونتي لو مونطون ديالك. هنا غيشوف لو برودوي
دونك هنا ارتيكل سيليكسيوني، اول حاجه دخلتي فلوس سيليكسيوني لارتيكل. دونك هو هذا السام ارتيكل سيليكسيوني. غندوزو للتيست d'article. Donc, d'où tester article et calculer le montant à rendre. غتشوف دابا l'article تيستيه وترجع ليه المونطون، الديستريبيوتور يرجع لك فلوس. دونك هنا بيان سور كان الارتيكل فيد ما كاينش، غادي نرجع نرجع الانكيسمون دارجون، ولا كان لو مونطون اللي دخلتي صغار من البري ديال الارتيكل نفس الحاجه غادي يرجع الانكيسمون دارجون. في حاله راه كان المونطون كبر من البري ديال الارتيكل، يعني دابا دخلتي ليه فلوس كبيره، يقدر هو يدوز لاش الانكيسمون. دونك دو روندر لا موني. وهنا في حاله راه كان المونطون ايغال البري ارتيكل غندوز نيشان الديستريبيسيون، يعني يعطيك لارتيكل ديريكتومون دو ديستريبيي لارتيكل بلا ما يرجع لك الصرف. هنا راه كان كبر قطعا خصو يرجع لك الصرف. دونك روندر لا موني عاد غادي يدوز يعطيك شنو؟ يعطيك لارتيكل. دونك هذا شويه ان اكزومبل ديستريبيوتور اوتوماتيك. بيان سور نهضروا هنا غابيدمون، نحاول نبدا نزرب شويه الشباب. دونك كون ابيل لي زيتا كومبوزي ولا لي سو زيتا، يعني بعد المرات واحد ليطر نقدروا نديروا فيه دي سو زيتا، يا تيكونوا يا سيكونسيال يا كونكورون. رابيدمون غنبدا نزرب شويه دابا. دونك سو زيتا سيكونسيال بحال دابا تدير هنا واحد ليطا كبير، وسط منه تيكون نون ديال ليطا الاول، وتكون بيناتهم واحد السام سيكونسيال. غتوقع واحد ليفينمون، واحد لاكار باغ واحد لا كونديسيون، غدوز واحد لاكسيون وغدوز ليطا الثاني. دونك هاد تيكون عندي ايطا كبير وسط منه دو زيتا صغار، تكون بحال تكون ايطا كومبوزيت. اكزومبل هو باغ عندي نيسونس، في الاول غتكون باغ ليطا، غندوز ليطا الكبير هو فيفون، مسميه اتر فيفون. هنا وسط منه كاين بيان سور ايطا ماريابل، يعني تقدر تزوج. الاول نيسونس غتمشي سيليباتير، وسط هاد ليطا الكبير ماريابل كاين 3 ايطا: سيليباتير، فوف، ديفورسي. دونك هنا باغ اكزومبل راكتي سيليباتير، باغ اكزومبل هنا راه وقع مارياج وكان لاج ديالك باغ اكزومبل ليغال، يعني فوق من 18 عام باغ اكزومبل، غدوز الحاله ديال الماريي. راه وقع لو ديسي دو كونجوان غترجع للفوف، راه وقع لو ديفورس غترجع للديفورسي باغ اكزومبل. وهنا في هذه الحاله في الاخير راه وقع لو ديسي غتمشي لا مور. وهنا بيان سور ديستركسيون ديال لوبجي باغ اكزومبل الايطا فينال. لاحظتوا هذا تنديروا دي زيتا امبريكي، تكون عندي ايطا كومبوزي دو بليزيور ايطا. دونك هنا عندي ماريابل كومبوزي دو 3 زيتا، ليطا فيفون هو الكبير، اذا كومبري. هنا كاين لي سو زيتا كونكورون، هادشي اللي قبل كان سيكونسيال متابع، هنا كونكورون. راه كنا شفنا الشباب حتى في الديغرام داكتيفيتي تنديروا ليه هاد، تيكون عندي دي زيتا اون باراليل. دونك تنديروا ليه هاد لا باغ هنا، وتنخرجوا منها لي دو فلاش، وتنديروا هاد لي دو زيتا باغ اكزومبل هاد لي زيتا اللي هنا اون باراليل هاد لي زيتا اللي لتحت، وتنديروا هاد لي بوانتي. باغ اكزومبل هنا عندي بريباري اون بواسون اي روندر لا موني. دونك بريباراسيون دي بواسون هاد ليطا الاول انتري. دونك بلا ما نشوفوا الديتاي، من بعد تيرميني لا بريباراسيون اون باراليل هو تيبريباري ديك لا بواسون لو ديستريبيوتور. دونك هنا il rend la monnaie يعني اون باراليل. وبيان سور تنديروا هاد لا باغ في الاخر ملي تنخرجوا من هاد ليطا كومبوزيت، نخرجوا منه هنا تنديروا واحد لا باغ. صافي خصهم يخرجوا بجوج باش نقدروا ندوزو ليطا فينال، هي باغ اكزومبل غوبلي اون اتونت، ومن بعد غوبلي روتيري ليطا فينال. دونك هادو شفناهم بحالهم تقريبا في الدياغرام داكتيفيتي الشباب. هنا باسكو ابل جينيراليزاسيون ديتا، يكون عندي باغ اكزومبل هنا راه وقع ليفينمون او 2 غيمشي ليا للسي، بي راه وقع نفس ليفينمون او 2 غيمشي ليا للسي، بحال تنعمل ب او 2 تندير واحد ليطا كومبوزيت بحال هكا، تنسمي باغ اكزومبل ا بي في ا تعطيني بي راه وقع او 1، وبجوجهم تعطيوني راه وقع او 2 تعطيوني سي، بحال تنعملوا. هذا ايطا كومبوزيت بالتعميل، ولا بسكون ابل بالجينيراليزاسيون ديتا. بيان سور هنا رومارك قال لك ما ديرش بيان سور لي زيتا لي زوبجي اللي ماشي مهمين، بحال دابا كان واحد لوبجي غيتكريا وغدير اكسيون وحده وغيديترويزا، ما ديرش ليه الدياغرام ديتا ترانزيسيون ديالو. وبيان سور الدياغرام ديتا ترانزيسيون كما قلنا سي دياغرام ديتيرمينيست. سافي كوا؟ ما يمكنش يكون عندك نفس ليطا ا وتوقع نفس ليفينمون يقدر يديك لبي، ونفس ليفينمون يقدر يديك للسي حاله اخرى. لا، هذه خطا، لان هذه امبيغويتي. دونك ان ايفينمون خصو يديك الايطا واحد، ما يمكنش يقدر يديك هنا ويقدر يديك هنا
تقدر دير ليه هادي اون غارد كونديسيون، واخا كانت هاد لا كونديسيون ديك هنا، كانت هاد لا كونديسيون ديك هنا. اذا كومبري. تري بيان، سالينا لو كور الشباب. دابا غادي نديرو لي زيكزارسيس ان شاء الله. نديرو اون باراليل هاد ليكزارسيس في وسط الكور غندخلو، ونعطيكم دوطر اكزارسيس واحد 3 اخرين ديروهم في لا ميزون، ونديرو هذا اون كور. دونك اون كونسيدير اون بواط ا فيتيس اوتوماتيك، يعني بواط ا فيتيس اوتوماتيك في لا فواتور. لا بواط دو ديماراج في الاول تكون او بوا مور، با مور كما تنقولوا. لا مارش arrière ainsi que la position parking peuvent être enclenchées à partir من با مور. نقدر نمشي للبوزيسيون باركينغ ولا نمشي للمارش arrière. La première marche يعني première peut être également déclenchée à partir de pas mort. Pas mort نقدر نمشي للبريمير. En revanche deuxième ou troisième seconde ou troisième خصني نمشي لهم غير من البريمير. يعني 1 كما قال لك هنا 1 نمشي ل 2 نمشي ل 3 pour une accélération. Si j'accélère et من 3 نمشي ل 2 نمشي ل 1 si je décélère. في البواط ا فيتيس راكم عارفين الشباب تقريبا هذه. دونك سول لا مارش arrière دونك هنا اي لا بوزيسيون باركينغ يقدروا نمشيو من et première marche avant peuvent être ramenés pardon directement au point mort. سهله هذه. غنشوفوا غابيدمون هاد الحالات ديال البواط ا فيتيس. دونك بيان سور غادي ليطا انيسيال هو هذا. دونك غندوز با مور في الاول، هي الحاله الاولى ديالي ايطا البروميير ايطا هو با مور. با مور راه وقع قلنا الباركينغ، غندوز البوزيسيون باركينغ. باركينغ نقدر ندوز نرجع لبامور كما قلنا. بامور نقدر نمشي كما قلنا للمارش اغيير، راه كانت اغيير. مارش اغيير نقدر نرجع لبامور. بامور نقدر نمشي راه كانت فيتيس سوبيريور قلنا ديريكتومون للمارش افون 1 يعني بروميير نقدر نرجع فيتيس انفيريور نرجع لبامور. من البروميير نقدر نمشي للدوزيام فيتيس سوبيريور، نقدر نرجع فيتيس انفيريور في هاد ليفينمون فيتيس انفيريور نرجع لمارش افون 1 ومارش افون 2 نقدر نمشي لمارش افون 3 راه كانت الفيتيس سوبيريور ونرجع لمارش افون انفيريور. دونك هذه هي ديغرام دو سيكونس. دونك بيان سور كيما على حسب لينونسي اللي قالوا. دونك ما نقدرش على حسب لينونسي من مارش افون 3 نرجع لبامور ديريكتومون. اذا كومبري. دونك هنا هذا اكزرسيس. غنديروا من بعد دوطخ اكزرسيس الشباب باش تفهموا مزيان، لان لا فيديو جات طويله اللي شرحت فيها بزاف د الحوايج. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.